السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فضيلة الشيخ أصغر علي إمام مهدي السلفي حفظه الله، فضيلة الأمين العام الشيخ محمد هارون السنابلي حفظه الله، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، الدعاة والمشايخ وأعلام وأعيان جماعة أهل الحديث، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي أن أتقدم إلى فضيلتكم وإلى كافة منسوبي جمعية أهل الحديث المركزية لعموم الهند بخالص الشكر والتقدير على دعوتكم الكريمة للمشاركة في المؤتمر العالمي المزمع عقده في مدينة نيودلهي بالهند تحت عنوان دور الأديان العالمية في صيانة كرامة الإنسانية. إذ تأتي هذه الدعوة في إطار جهد مشكور يهدف إلى إعلاء قيمة من أسمى القيم التي أجمعت عليها الأديان والشعوب، وهي كرامة الإنسان. ولا يخفى أن موضوع كرامة الإنسان يأتي في وقت حرج تتزايد فيه التحديات التي تواجه المجتمعات الإنسانية، بما في ذلك التمييز العنصري وانتهاكات حقوق الإنسان. وهنا يظهر دور الأديان العالمية التي لم توجد لتكون مصدراً للقيم الروحية فحسب، بل كانت دائماً ركيزة أخلاقية أساسية في وضع معايير السلوك الإنساني القويم، في الدعوة إلى احترام حقوق الإنسان وصيانة كرامته. إن كرامة الإنسان كما عرفتها الشرائع السماوية والقوانين الوضعية هي القيمة الجوهرية التي تمنح الإنسان حق الاحترام والتقدير لمجرد كونه إنسانا، بغض النظر عن عرقه أو لونه أو دينه أو جنسه. وقد جاءت الأديان كافة لترسخ هذا المفهوم العظيم، مؤكدة على أن صون كرامة الإنسان أساس بناء المجتمعات المتحضرة وشرط من شروط العدالة والمساواة. وهنا أجدها فرصة لأسلط الضوء على دين الإسلام الذي شدد على تكريم بني آدم وصان له هذه الكرامة من جميع الجوانب من أن تمس أو تخدش، حتى أخبرنا الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم عن هذا التكريم لابن آدم في سورة الإسراء. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم. فكرامة ابن آدم أمر واقع لا جدال فيه، ثم جعل التفاضل بينهم قائماً على التقوى والعمل الصالح، لا على أي معيار آخر من معايير الدنيا. وقد أكد الإسلام بشكل خاص على المساواة بين البشر، ورفض كافة أشكال التفرقة، إذ قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على عجمي ولا لأحمر على أسود إلا بالتقوى. إن هذا التوجيه النبوي الكريم يوضح بجلاء كيف أن الإسلام يرفض التمييز العنصري بكافة أشكاله وأوجهه، ويؤكد على أن كرامة الإنسان ليست مقتصرة على فئة أو شعب، بل هي حق لكل إنسان على وجه الأرض. وفي ضوء هذه المبادئ الراسخة يأتي انعقاد هذا المؤتمر ليكون منصة مهمة لإعادة التأكيد على القيم الإنسانية المشتركة بين الأديان، ومناقشة السبل العلمية
التي يمكن من خلالها للأديان أن تسهم في مواجهة التحديات الإنسانية المعاصرة. إن الحوار بين العلماء والمفكرين من مختلف الأديان يشكل فرصة ثمينة لصياغة رؤى جديدة تعمل على تعزيز السلام العالمي وتحقيق العدالة وضمان حياة كريمة لكل إنسان. ختاماً، أجدد شكري وتقديري لفضيلة أمير جمعية أهل الحديث المركزية على الجهود المتميزة للجمعية في تنظيم هذا المؤتمر المهم، وأدعو أن يبارك في أعماله ويجعل هذا المؤتمر نقطة مضيئة في مسيرة تعزيز كرامة الإنسان وصيانتها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.